ابوس ايدك ما تمشيش ورا اي كلام يتقال، وما تصدقش واحد جاهل او دجال. كلمة جاهل هنا ما فيهاش اي نوع من انواع الغلط. انا جاهل بمجال الطب، فما فيش اي مشكلة في كده. فما تمشيش ورا اي كلام حد جاهل بمجال الالكترونيات. مبدئيا مجال الالكترونيات دي قواعد واسس ثابتة وقوانين ما ينفعش ان احنا نكسرها، وما فيهاش اي جدال. ممكن نجتهد من بعد الاسس والقوانين. تعالى نفهم كده ببساطة. البطارية او اي بطاريه خلقها ربنا في الدنيا بتتكون، وبلاش كلمه يعني استغفر الله العظيم، خلق ربنا في الدنيا. اي بطاريه موجوده معانا زي دي بتتكون من ايه؟ يلا بينا نشوف الكلام العلمي الصح، مش الدجل والجهل. بص يا سيدي، البطاريه دي مكتوب عليها هنا 3.7 فولت 2200 ملي امبير. دي البيانات اللي الشركه المصنعه حطها لك للبطاريه. كويس كده؟ طيب كلام جميل يا عم الحاج. انا عايز اتاكد من الكلام ده. موضوع بسيط بالنسبه لك كمستخدم وسهل جدا. روح اشتري بطاريه من مكان موثوق ومن شركه محترمه. طيب انت عايز تفهم بقى، انا هفهمك. نفترض دي البطاريه، حلو. اللي جوه ده ايه؟ ميه. فاللي جوه ده احنا نعتبره الشحنات الالكترونيه او الامبير اللي جوه البطاريه، اللي هو الكميه اللي بتقاس، اللي هي مكتوبه هنا 2200 ملي امبير. طيب ال 3.7 فولت ايه دي؟ 3.7 فولت دي قوه الضغط بتاعت ايدي دي عند حاله التفريغ. قوه الضغط دي الزق ده ال 3.7 فولت. اللي بينزل دي اللي بتنزل دي الشحنات اللي بتتفرغ من البطاريه. بيقول لك انا الكميه اللي جوايا 2200 ملي امبير. ده كده الفرق ما بين الجهد وما بين الامبير باختصار. طيب اقصى قدره تفريغ للبطاريه يعني ايه؟ يعني الجهاز لما بيتحط هنا هو اللي بيشفط من هنا الكميه اللي هو عايزها. طيب البطاريه لو البوز ده ضيق والجهاز هنا محتاج يشفط جامد، واقصى حاجه تقدر تطلعها على البطاريه دي اللي انت شايفه في المده ده. طيب لو في بقى جهاز عايز يسحب كميه اكتر من هنا، ايه اللي هيحصل؟ هتلاقي دي اتشفطت واتضغطت لجوه، اصبح حصل لها تلف، يا اما تفرقع من كتر قوه الضغط اللي هتحصل عليها عشان الشفط اللي عليها جامد جدا. طيب انا اقدر اقيس اقصى قوه تفريغ هنا ازاي؟ دي يا باشا ما بتتقاس، دي بتبقى بناء على التركيبة الكيميائية اللي تصنع منها الحاجة دي. التركيبة الكيميائية اللي تصنع منها البطارية نفسها دي بتقولها لك الشركة المصنعة. عشان كده في الأول قلت لك اشتري من شركة مصنعة، يكون مصدر ثقة ومكان يكون مصدر ثقة، مش المحلات ولا الكلام اللي موجود على النت اللي يبيع لك بطارية مكتوب عليها كلام وخلاص وكل هدفه الربح. اشتري من مكان يكون مصدر ثقة. طيب هل لو البطاريه دي بوزها صغير وتفريغها قليل هي وحشه؟ لا مش وحشه، دي ليها استخدام تاني. طب لو بوزها كبير مثلا هنا وتقدر تفرغ كميه كبيره، هل دي وحشه؟ لا مش وحشه، حلوه وليها استخدامها. فكل حاجه ليها استخدامها. ده مبدئيا من ناحيه الفولت والامبير واقصى قدره تفريغ. دي ابسط حاجه اقدر اعملها لك دي. ندخل بقى على، طب انا عايز اعرف البطاريه اللي معايا دي كويسه ولا لا. اللي نقدر نعرفه عن طريق القياسات حاجه واحده. ايه الحاجه اللي نقدر نعرفها عن طريق القياسات؟ المقاومه الداخليه للبطاريه، اللي هي تقدر تقول لنا انا كبطاريه كويسه ولا مش كويسه. ودي عشان اعرفها برضو الموضوع مش بالسهوله دي ان انا اجيب افوميتر واقيس واقول يلا انا عرفتها. انت محتاج 2 افوميتر، لان الموضوع ده او اقصى كميه تفريغ عشان تقدر تعملها على بطاريه لازم جهاز معين بيقيس. ده بيقيس فرق الجهد على الحمل، قوه سحب الامبير وفرق الامبير وهبوط الجهد ودرجه حراره البطاريه، منظومه كامله عشان تقدر تقول لك البطاريه دي تقدر تسحب قد ايه. الشركه المصنعه بتحط البطاريه بتاعتها تحت الاختبار بعد التصنيع عشان تقدر تقول لك تقدر تسحب منها قد ايه. فما ينفعش انا بجهاز افوميتر اقول لك انا قستها، ده كلام دجل ملوش اساس من الصحه. يلا بينا نقيس دي يا باشا او نعرف البطاريه جودتها كويسه ولا لا. ادي بطاريه رتبناها هنا، وادي الحمل بتاعنا اللي هو ايه؟ الموتور. هنجيب الافوميتر ده الاولاني على وضع الفولت، ونيجي نجيب المجسات بتاعته، نشيل دول ونقيس الفولت بتاع البطاريه كام. اهو بص انا جايب مشبكين عشان السهوله بس. ادي ده هنا اهو
وده هنا اهو. حلو. البطارية مطلعة كام فولت؟ 4.1 فولت. شغل الإيفو التاني على وضع قياس الأمبير. كده البطارية مطلعة 4.1 فولت. طيب احنا عايزين نوصل الحمل. نوصل الحمل كده كويس. لما وصلنا الحمل ايه اللي حصل؟ الجهد قل. طيب عشان بقى نعرف البطاريه الامبير المقاومه الداخليه بتاعتها كويسه ولا لا، هنعمل ايه؟ هنقيس الامبير على الحمل. وطريقه قياس الامبير على الحمل ما ينفعش اعمل كده، انا بعمل قفله صريحه على البطاريه ووريتك فيديو عمل امبارح. يلا بينا نقيس الحمل. بنقيس على التوالي، بناخد طرف من مصدر الجهد وطرف من الحمل ونوصل عليهم كده، ده اللي هيقيس لنا الامبير. ونوصل كده بنلاقي ان الحمل اشتغل معانا. ثانية واحدة معلش. بص يا سيدي، الحمل اشتغل معانا وابتدى بيسحب امبير، يبقى ده الامبير اللي بيسحبه. والجهد، فرق الجهد اللي حصل كانت 4.1 بقت 3.9. حلو. لما نيجي نحط حمل بقى على الموتور، لاحظ معايا الامبير بيعلى، سحب الامبير بيعلى، والجهد بيحصل فيه ايه؟ هبوط في الجهد. فاحنا ناخد الرقمين دول مثال، نثبت الحمل، نثبت اهو وصل معانا 2 امبير والبطاريه وصلت ل 3 فولت. حلو. يعني هنا بقى 2 امبير وهنا وصل 3 فولت. الارقام دي معناها ايه يا عم الحاج؟ معناها بيقول لك دي المقاومه الداخليه. بالمناسبه البطاريه سخنت لما حملنا عليها. دي بقى بيقول لك ايه؟ بيقول لك المقاومه الداخليه بتاعت البطاريه اللي انا اقدر اعرف منها كفاءه البطاريه. نحسب بقى بالورقه والقلم ونشيل الكلام ده خالص، عشان زي ما احنا قلنا الالكترونيات والكهرباء العامه ما ينفعش فيها الدجل والافتكاسات. عايز افتكس بناء على الاسس والقواعد اللي محطوطه للكهرباء. ما جيش انا واخترع الذره واخترع قوانين جديده. الكلام ده مش موجود اطلاقا، ولو موجود معلش كان اولى بيه عملوه الدكاتره بتاعت كليات الهندسه. بص يا سيدي، احنا قلنا البطاريه كانت 4.1 فولت، ده في الوضع اللي هي ما عليهاش حمل. كويس. اول ما حطينا عليها حمل بقت 3.9 فولت. لما زودنا الحمل 3.9 فولت، وكان بتسحب كام امبير؟ كانت بتسحب تقريبا 30 ملي امبير. يعني هنقول 300 ملي امبير، اسف، 300 ملي امبير. كويس. طيب لما تقلنا بقى الحمل عليها بقت البطاريه وصلت 3 فولت وسحبت معانا 2 امبير. طيب يعني ايه بقى الكلام ده؟ انا ترجمه، عايز ترجمه عشان اعرف المقاومه الداخليه. يلا بينا نترجم يا باشا. هي كانت 4.1، هي كانت 4.1 فولت. لما وصلنا عليها الحمل وصلت، يبقى ناقص 3.9 يساوي كام؟ 1 2. الفرق كام؟ 0.2 فولت. ده الفرق. هنقسم الفرق ده على فرق الامبير. هنقسم الفرق ده على ايه؟ قوة السحب اللي هي هتبقى 0.3 هيساوي، هيدونا هنا ده المقاومة الداخلية للبطارية. كويس كده؟ طيب لما حملنا عليها ادتنا كام؟ 3 فولت. هنيجي نقول 4.1 ناقص 3 فولت يساوي كام؟ 1.1 فولت. حلو كده. يبقى عندنا هنا فرق الجهد 1.1 فولت ناقص على قصدي 2 امبير يساوي كام؟ الرقم اللي هيطلع لنا هنا ده رقم المقاومة الداخلية للبطارية. كويس كده؟ طيب الرقم المقاومة ده كل ما قل كل ما جودة البطارية تعلى، كل ما يزيد كل ما تعرف ان جودة البطارية قليلة. ومعنى الكلام ده ان جودة البطارية دي
لما حصل وسحبت ال3 أمبير حصل هبوط جهد 1.1، يعني حصل أكتر من 25% من هبوط الجهد بتاعها. معنى كده إن أنا دي لو وصلت مثلا معايا 6 أمبير على جهد ممكن تفقد 50% من الجهد بتاعها، فأصبح كده المقاومة الداخلية بتاعت البطارية دي عالية شوية. طيب نسبة بقى المقاومة الداخلية للبطارية الجيدة إيه؟ أنا هسيب لك في التعليقات عندك المقاومات الداخلية للبطارية المفروض تكون نسبتها كام. دي الطريقة الوحيدة اللي تعرف بيها جودة البطارية بتاعتك. إنما السعة اللي جوه البطارية اللي هي الكمية اللي احنا قلنا عليها بتبقى جوه السرنجة هنا، أنا مش هقدر أحددها بالافوميتر. الكمية اللي هنا مش هقدر أحددها بالافوميتر، بتتحدد عن طريق جهاز قياس البطارية. طيب قوة التفريغ أو أقصى قدرة تقدر تطلعها السرنجة دي من المية في الساعة، أنا برضو مش هقدر أحددها بالأفوميتر. إيه اللي هيحددها يا باشا؟ اللي هيحددها بتتحدد في معامل أو عن طريق أجهزة قياس التيست، ودي بتبقى عن طريق إنها بتشحن البطارية للآخر وبتعمل ليها تفريغ على أمبرات معينة، وبتراقب فرق الجهد اللي بيحصل اللي احنا عملناه هنا، زائد بتراقب درجة الحرارة، وتبتدي تطلع لك رقم تقول لك ده أقصى قدرة لسحب البطارية. دي حاجة احنا كمستخدمين ملناش ان احنا نعرفها. انا عايز بطارية نظيفة يا عم الحاج، اروح لمكان ثقة، مش محل بتاع كله في كله. ما اخشش على واحد مثلا معلش بيبيع لب وزداني وبطاريات وشواحن وشامبو ودباديب واشتري منه بطارية. التخصص مطلوب. انا لما بعوز اخلع ضرسي بروح عند دكتور، ما بروحش عند فني الكترونيات ولا سباك ولا ميكانيكي ولا كهربائي. نفس الكلام، عايز افهم الكترونيات اروح للتخصص. كل حاجه في الدنيا ليها تخصص، مفيش مانع ان انت تفهم من كل حاجه حاجه، بس لازم تكون في حاجه اللي انت بتتكلم فيها فاهم عنها كل حاجه، عشان ما ينفعش تكون انت مؤتمن على ملايين من المتابعين وتديهم معلومات غلط تضر بيهم وتفجر بطاريات. انا واحد من الناس مفرقع مني بطاريه تليفون وانا راجل عارف انا بعمل ايه، مفرقع مني بطاريه تليفون وانا برفعها من مكانها. اقسم لك بالله لو ينفع اجيب لك الفوطه واوريها لك، اجيب لك الفوطه اللي انا مسكتها بيها لمجرد 3-4 ثواني. الفوطه كانت شاطت بتطلع درجه حراره رهيبه، والناس حبايبنا بتوع التليفونات ممكن يقولوا لك الموضوع ده لان اكتر ناس بيحصل معاهم انفجار البطاريات. يقول لك البطاريه لما بتنفجر بتبقى قنبله موقوته. اخطر انواع بطاريات نزلت على مدار التاريخ بطاريات الليثيوم ايون. انت بتتعامل مع قنبله موقوته، ما ينفعش تعرض بيتك لحريق عشان خاطر نسبه ارباح تزيد او عشان خاطر تحقق بونص او وده مش عيب اطلاقا. كلنا بنقدم المعلومه ومستنيين قصادها مقابل عشان ما نبقاش دجالين، بس قدم المعلومه بامانه علميه. الدكتور حضرتك بتروح تدفع له فلوس عشان خاطر يديك علاج يعالجك، واجب عليه ياخد فلوس ثمن العلاج الصحيح اللي هيكتبه لك. ما ينفعش يديك علاج غلط وياخد مقابله فلوس وارباح. لو عجبك بقى اللي انا بقدمه ده واللي انا بقوله ده، ما تنساش المتابعه وتعليقك اللي دايما مشجع، وخليك فاكر دايما افهمها صلحها. سلام.